الحي الصناعي كاين في عين الشقاق، تقريبا على تقريبا شي 80 هكتار تقريبا اللي كلها تزيئه، يعني بالضو ديالها كلشي بالشواط ديالها جميع المسائل ديالها بريكه. غتبقى تشوف انا تسرى بالموتور وغتشوف تقريبا كاين شي 80 هكتار شي كوبي باديه تقريبا من هنا مازالين هابطين. هذا راه واحد الشركة ديال الموتور قديمة اللي خدامه. غنوريكم هاد السلعة كيما قلنا شركة الموتور خدامه. هما الشاطويات الماء، شفتو الشاطويات الماء، دوك هما الشاطويات ديال الماء اللي غيبقاو يعطيو لها الحي الصناعي الماء. راه كاين تما جوج صوندات كاينين تقريبا، داكشي مصوب ناضي بريكل. شفتو يعني تبارك الله الحي الصناعي يعني 80 هكتار، يعني تبارك الله شحال من شركة غادي يهز. الا خدم هذا هنا راه غي مزيان الناس السكان ديال عين الشقاق والناس حتى الناس ديال فاس وبزاف تما يستافدوا. راه جاية قريبه عين الشقاق كما كتعرفوا، جاية قريبه يعني بين جاية قريبه للمزار وقريبه للصفرو وقريبه لفاس، جاية تقريبا في الوسط. كل راه حي صناعي هذا راه كلشي ناضي، خص يجيو غير الشركات وبداو يخدموا هنايا، بداو يحفروا وبداو يصوبوا. هذه الدولة كتعطيها تقريبا بواحد الثمن مزيان لصحاب الشركات، يعني اللي يخدموا الناس كتعطيهم بواحد الثمن مزيان. شوف يعني راه كما قلنا تقريبا شي 80 هكتار ومازال يعني مازال 80 هكتار دابا هي مزيان. شوفوا معايا هادشي مسافة، ها واحد السيد راه بدا يبني راه فينا، هانتوما كتشوفوا راه كيبني. السيد راه بدا يحفر تما يبني شي شركة، لأن الأرض رخيصة بثمن مزيان، اللي بغى يستثمر راه مزيانة، يعطيك الأرض تقريبا بواحد الثمن يعني ما هذاش تقريبا بواحد 30 درهم للمتر ولا 40 درهم باش يعطيوها لك. هما الهدف هما تخدم لهم الناس، يعني تخدم لهم الناس، وهذا هو الهدف ديال الدولة. هي حاجة مزيانة الصراحة، يعني الإنسان كيلقى أرض كتزيها كاينة، الإنسان كيزعم كيبني، ما شي واحد باغي يستثمر ويجي يعني من برا من الخارج ولا شي واحد من البلاد هنا عنده راس المال باغي يكبر المشروع ديالو، ولا كيلقى ارض واجدة، ما كيلقاش مشكل مثلا في الارض، الارض كاينه يعني يخسر باش يبني وصافي، وهو عنده شركة مزيانه ويخدم الناس. خص غير عاوتاني المراقبة باش يخدم الثمن باش بغاو، ماشي ثمن يعني يعطي الدولة باش عاوتاني يستغنى.